السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين خوتي وخواتاتي؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو يا ربي فرحانين وهانيين. المهم البنات غندير معكم واحد الوصفه ديال الاطفال اللي كتكون فيهم الكحه، كتكون فيهم واحد الكحه ناشفه، واحد الكحه كتكون يلاه باديه وناشفه وكيكونوا بحال كيطحروا. ندير معكم واحد الوصفه بالتجربه مجرباها لوليداتي، رائعه يا البنات، جربوها وردوا عليا. المهم الوصفه غادي نبداها معكم، ساهله ما فيهاش شي مكونات اللي هي صعيبه، كاينه في كل بيت. عندنا اللفت يا البنات، اللفت كما كتشوفوا اللفت الابيض ولا اللفت داك المدور اللي كيكون داير به بحال الموف، من الاحسن هذاك. المهم انا عندي هذا، غادي نكتفي بهذا. غادي نحكو في الحكاكه كما كتشوفوا وغادي نرش عليه السنيده. الا عندكم العسل الحر من الاحسن، الا ما عندكمش اكتفوا غير بالسنيده، حتى هي راه حتى هي مزيانه. المهم بسم الله غادي نحك اللفت، غادي نحكو ونرجع معاكم. هانتوما يا البنات انا حكيت غير شويه باش نوريكم غير الطريقه، وانتم حكوا جوج ولا المهم جوج، وحده ولا جوج. غادي نجيب السنيده كما كتشوفوا وغادي نرشها عليه، وغادي نخليه على الاقل، غادي نخليه 4 سوايع حتى كيطلق الماء. ملي غادي تخليه 4 سوايع غادي تغطي عليه وتخليه، غادي تلقيه طلق الماء، داك الماء ديالو غادي تجيبي ديك سميتها هي الصفايه، وغادي ديري فوق منها وكتبركي عليه بحال هكا هكا كتبركي عليه بحال هكا بالعاشق، تبركي عليه كينزل داك الماء، وكتشربوه لوليدات ديالكم، تشربوه ليهم وتشوفوا النتيجه. ديك الساعه كيبان لك الدري الكحه ديالو كتهشاش وكيبدا يتنفس. هذه بالتجريب يا البنات، راه مجرباها. الله يشافي جميع المرضى يا ربي، وكنتمنى اللي شاف هذا الفيديو ما ينساش خدكم اللايك والاشتراك. الله يجازيكم بخير. الحيله الثانيه يا البنات كيفاش غنوريكم. هذا قرنفل، عندنا قرنفل وعندنا هذا البخاخ هو ديال المعقم. غادي نوريكم كيفاش غندير ليه ديال الالام ديال الضرس. الناس اللي كيكون عندهم الالام في الضروس كيفاش يهمدوا داك الالام غير حتى المهم حتى يشوفوا شي يديروا. المهم كيهمد بعدا داك الساعه هكا كيهمد شويه الضرس. بالتجريب يا البنات غير جربوه وردوا عليا. غادي نشدو قرنفل، شويه قرنفل غنديرو هنا، بالتجريب هذه انا كنديرها وكيهمد عليا الضرس. ها هو درت شويه قرنفل هنا وغادي نخوي عليه الماء، شويه الماء ها هو كما كتشوفوا، وغادي نسد عليه وغادي نحطه في الثلاجه. المهم الا كنت انا باغا هذيك الساعه كنت دايره غادي نخوي عليه غير شويه الماء طايب حتى يطلق ونخويه هنا. كنت غير غنحطو حطيات الوقت اللي ضرني ضرسي غندير فيه نكب عليه غير الماء دافي بحال هكا. انا درت ليه غير الماء دافي، غنحطو في الثلاجه غادي يطلق. ما كيخسرش في الثلاجه وخا يبقى حتى عام، غادي كيبقى يطلق. غادي يولي دابا الماء ديالو كيولي كحل، غادي الكحوليه كيولي بحال لون القهوه. المهم من يضركم الضرس الله ينجينا وينجيكم. المهم من يضركم الضرس كتصوتوا على البلاصه اللي فيها الالام، كتصوتوا عليها بحال هكا. ها هو هذه شويه ما كتصوتش مزيان. المهم كتصوتوا على البلاصه اللي فيها الالام وكتهمد لكم في البلاصه يا البنات. هذه بالتجريب غير جربوه وردوا عليا. الله يشافي جميع المرضى.